جماعة الخير وصلنا دعوة على حفلة الهالوين الساعة 3:30 الصبح، ونحن هلا جايين على وهي الحفلة. الحفلة يا جماعة الخير وصلتنا من شخص كتير غريب. هي لحفلة الهالوين، الحفلة اللي كل سنة بتنعمل مرة واحدة بس. هي الحفلة كتير خلينا ننزل، خلينا ننزل يا ميدو، خلينا مخيفة. ننزل. بدنا ننزل، خلينا نقرب لقدام نشوف إذا وصلنا على الحفلة أو لا. يا الله. يا الله يا الله، ليك شلون ضوء. دقيقة دقيقة دقيقة. يا الله، دقيقة، دقيقة، شكلنا دقيقة، وصلنا على خلينا الحفلة، شكلنا وصلنا على الحفلة. ميدو. يا الله. شو هاد؟ يا الله، ليك اليقطينات اللي فوق يا جنى عم يمشوا. شو هذا يا جنى؟ يا الله، خلينا نرجع نتخبى. جنى جنى، خلينا نرجع نتخبى. بسرعة بسرعة، اجوا اجوا اجوا. خلينا نرجع نتخبى. شو شو شو؟ يا الله. يا الله، خلينا نرجع نصف السيارة على جنب جنى. صف السيارة، صف السيارة. بعدين نجي نحن الحفلة أصلا مدعوين عليها، بس ما توقعنا إنه كل هالقد تكون حفلة الهالوين مرعبة. رح نصف السيارة هون ونطلع مشي. يلا صف صف صف، يلا ميدو، يلا خلينا نطلع. يا الله. رح اشوفه وارجع لك، okay؟ ماشي ماشي. خليني اقرب انا اشوف الوضع، بعدين بقول لك قربي انت، okay؟ ماشي يلا شوف. شو شفت؟ جنى الوضع جدا جدا مرعب، ارعب حفلة بشوفها للهالوين بحياتي كلها. خليني انا اشوف. شوفي شوفي انت واعملي zoom. هون واحد تلو الاخر. الله. يا الله، اعملي zoom، اعملي شوف zoom، اعملي دقيقة zoom. رح اعمل zoom. ميدو بتعرف شو نسينا؟ شو نسينا؟ نسينا انه نحن نلبس حفلة تنكرية، هي اسمها حفلة تنكرية، لازم نحن نتنكر. يا الله، شلون هيك نحن نسينا نلبس؟ لازم نتنكر. بس يا اول شيء، ميدو. اول شيء خلينا نشوف نعرف وين الحفلة بالضبط، تمام؟ نلحقهم ونشوفهم وين بدنا يدخلوا، بعدين بنرجع بنغير ثيابنا، بنلبس اغراض التنكر وبندخل على الحفلة لنشوف الحفلة اللي كثير كثير مخيفة ومرعبة. انت شو بدك تلبس تنكر؟ انا رح البس spider monkey. شو spider monkey؟ لا عفوا عفوا، انا رح البس سبايدر مان. لك مش سبايدر مان، انت بدك تلبس سوبرمان. سوبرمان انا رح البس، وانت شو بدك تلبسي؟ انا بدي البس العروس الشريرة والحزينة. يا الله، تعالي نشوفهم النظرة الأخيرة. يا الله، شوفي شو عم يعملوا. دقيقة بدي أعمل zoom عليهم. يا الله، لك عم يعملوا أشياء جدا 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 مخيفة يا جنى. يا الله يا الله يا الله. انا جاهزة كثير يا ميدو، وانا كثير متحمسة لانه انا بحب الاشياء اللي فيها هيك surprise ومفاجآت، بس اكيد اكيد ضحكي لشوف ضحكة اللي تعلمناها للهالوين. يلا. يا الله، طلع طلع ميدو، انا بقول انه هدول كلهم تنكر ومانهم حقيقيين، ما هيك؟ طب يلا خلينا نطلع ونشوف، يلا. يلا ميدو انا كثير خايفة، خليني اوقف وراك. تعي تعي جنى وراي. يا الله، ليكي كله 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 عم يطلع لفوق. جنى اركضي اركضي وراهم، شوفي وين رايحين. جنى شوفي وين رايحين، تعي تعي شوفي وين رايحين. يا الله، شوفي وين رايحين. يا الله يا الله، شوفي هدول لسه يا جنى. هدول اكيد مش حقيقيين، ما هيك؟ ما بعرف يا جنى، ما بعرف. انت شو رايك؟ على فكرة بس هن مالهم منتبهين، هيك مالهم منتبهين. يا الله، ليكي كله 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 لوين طالع كله. يا الله لسه شوفي شوفي قدام يا جنى، في شغلات قدام لسه اكثر. ليكي ليكي الالوان طالعه من الحفلة، شايف الالوان اللي طالعه من الحفلة من فوق؟ طلي طلي، اي في اضاءه عم تطلع من الحفلة من فوق، في الاضاءة عم تطلع من الحفلة. ليش هيك كلهم انداروا لعنا؟ عم يطلعوا علينا، انداروا لعنا. ليكي جنى، ليش هيك كلهم انداروا لعنا عم يطلعوا علينا؟ معقول شافونا؟ ما بعرف. تخبي تخبي، تعي تخبي هون، تخبي هون، تخبي تخبي يا جنى. تعي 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 تعي. بس نحن ما لازم نخاف لانه هذا نور حقيقي. لك يا جنى نحن ما لنا خايفين، بس هذا واقع ما فينا نهرب منه. ليكي كيف كلهم عم بيطلعوا علينا. ان شاء الله ما يكونوا منتبهين لنا، ان شاء الله ما يكونوا منتبهين. يا الله جنى، خي خي صوريني صوريني يا جنى، خليني اتخبى انا. تمام رح اجي من هون انا. يا الله جنى، ميدو رجعوا راحوا، رجعوا راحوا، رجعوا راحوا. ميدو هاي مين هاي لابسه رداء احمر؟ معقول هي سيدة الهالوين؟ هي اللي عزمتني يا جنى، لاني كتبت بالرسالة انا سيده الهالوين. ميدو صاحبة بتعرف ليش، بتعرف ليش هن ما عم بيرحبوا فينا؟ ليش؟ لانه احنا مالنا متنكرين مثلهم. ايوه مالنا مبينين، لازم نتنكر. صح. شوفي شوفي شوفي. والله. خلينا طلعي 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 طلعي، شو عم يصير؟ انتبهتي شو عم يصير؟ حطوا الاقتناص من ايديهم، وليش حطوهم بهالطريقة؟ بس بدي افهم. يا الله يا الله، ترى شو عم حطوها بطريقة غريبة؟ ليش حطوا هيك اليقطينات على الارض؟ لك صاحبة الرداء الاحمر ليش ما عم تحط اليقطينة من ايدها؟ يمكن لانه هي قالت لهم حطوها، بعدين انا بحطها. ليكي ليكي عم بدخلوا على الحفلة. ليكي حطيتها الحفلة. حطيتها حطيتها. حطيتي؟ يا الله جنى، ليكي اليقطينات كلهم، ليكي الاشرار كيف عم يدخلوا لجوا على الحفلة. جنى، على الاشرار عم يدخلوا على الحفلة. يا الله، خلينا نلحقهم، خلينا نلحقهم يا ميدو، خلينا نشوف وين الحفلة شوفي كرمال اليقطينات نلبس. بالارض. طيب، شوفي خليني اشوف، اليقطينات. خليني اشوف. يا الله يا الله يا الله. شو هدول اليقطينات كتير مرعبين. يا الله، شوفي اليقطينات كلها عم بتدخل على الحفلة يا جنى. يا الله، دقيقة اشوف هاي اليقطينة. شو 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 جنى جنى. شو جنى تخبي تخبي. شو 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 شوفي. جنى، بتعرفي ليش عم بقول لك تخبي؟ لأن نحن مالنا متنكرين، لازم نتنكر كرمال ما يحسوا علينا. طيب وين لازم نتنكر؟ تعي لازم نتنكر بقلب السيارة، لازم نتنكر خلال دقائق وندخل لعندنا على قلب الحفلة لنشوف شو بقلب الحفلة. صوري لهم للمتابعين، شوفي الإضاءات الموجودة بقلب الحفلة. يلا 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 ميدو، ليك الإضاءة كيف عم تطلع. معقول هون الحفلة؟ هون الحفلة يا جنى. يا الله، شوفي هالمهرجين. شوف هذا عم يتحرك يمين مهرجين الأقزام. شمال. هدول مهرجين الأقزام. لك لا، هدول كبار كتير، عمرهم شي 40 سنة. لك ايه ايه كبار، عمرهم شي 40 سنة، بس هن أقزام قصار. ايه هن قصيرات. مثل صح، السنافر. مزبوط. يلا جنى، خلينا نروح نبدل ثيابنا بسرعة ونرجع لهم. يلا يلا ميدو ميدو، دقيقة دقيقة خلينا نشوف. يلا خبط شوفي خبط شوفي خبط شوفي شوفي خبط. الحفلة هون عاملين هون هون. ليكي جنى، هون الحفلة، هون الحفلة تبعيتهم. والله هدول هون مهرجين الحفلة. والمتنكرين. لازم نروح نحن مباشرة نلبس ونتنكر مثلهم يا ميدو ميدو، جنى. قبل ما نروح ليلي نلبس شو؟ نتنكر، انا عندي تعويذه سحريه شو يا هي؟ ميدو. قوليلي. هلا رح اعلمك اياها لهي التعويذه السحريه، مجرد ما نقول نحن بنلبس ثيابنا. ميدو، قوليلي شو التعويذه لازم بتقول انه انت لازم ترفع ايدك اليمين، ترفع ايدك الشمال، إيه. وترقص رقصة donkey monkey. يي ليش ما مشي الحال؟ لك قلت لك انا ما بيمشي الحال معي، انت بيمشي الحال معك. تعي اجرب عليكي. يلا خليني اجربها. اللي لازم انت تعمليه هلا يا جنى، انك ترفعي ايدك اليمين، ترفعي ايدك الشمال، واجرك كمان، وتفتلي 1 2 3 وتتغيري 1 2 3. يا الله، نجحت التعويذة يا جنى. يا الله، طلعي فيني عن جد عن جد. رح اقول لك كيف تعمل العروس الحزينة. شو بتعمل؟ صار دوري انا اروح البس. خي صوريني صوريني انا اروح البس. يلا تحت تحت البس انا. يلا روح البس يا ميدو، شوي شوي. هيك خبي، انتبهي انتبهي، الحفلة بلشت عندهم. يا الله، بلشت الحفلة ميدو، بسرعة بدك تتنكر انت. يلا يلا روح. انت متأكد انه ثيابك موجودين بالسيارة؟ ايه ايه موجودين بالسيارة، موجودين. يلا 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 روح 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 بسرعة بسرعة. يا الله ميدو استناني، انت كثير سريع، ليش هيك صاير سوبرمان قبل ما تلبس سوبرمان؟ يلا. أي. بسم الله الرحمن الرحيم. وينك يا ميدو؟ هون ثيابي، يلا رح البس انا. ميدو يلا انا انطريني، انا رح انطريني. انطرك برا. ايه يلا. يلا بس تخلص قلي. يا جماعة الخير، ميدو هلا راح يلبس ويعمل زي التنكر الخاص فيه اللي هو سوبرمان، او ما بعرف اذا سبايدر مان ولا سوبرمان. هلا انتم راح تشوفوا. يلا يا ميدو، شو صار معك يا ميدو؟ كثير انت تاخرت. شو بدك تلبس؟ شوفي. يا الله شو هذا سوبرمان؟ دقيقة دقيقة خليني اشوف اورجي المتابعين. wow بدك تلبس سوبرمان؟ يلا البس سوبرمان. شوفي هاي الشغلة كمان. ورجيني هاي الشغلة، اي شغلة بدك تورجيني؟ شو هذا الزي؟ الزي الكامل ميدو بقديش اشتريته هذا الزي؟ هلا بدي اجربه على فكرة، بس لبستيه بصير بطير. هلا بفرجيكي، بس انطريني عن جد؟ بقديش اشتريته؟ لك بعدين بحكي لك بشي 13000 دولار. اوه 13000 دولار. بس انا الزي اللي انا لبسته تمام عملته بحركة سحريه، يعني هو اغلى من الزي تبع ميدو. دقيقة انا رح احكي انا وانتو كلمتين على جنب بدون ما ميدو يسمعني. شوفوا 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 هلا هونيك، هونيك يا جماعة محل حفلة تنكرية، تمام؟ وأنا كتير متحمسة لحتى أشوف شو عم بيصير جوا، فبس هيك رح ألقي نظرة صغيرة صغيرة صغيرة، تمام؟ لما ما بيدو يخلص لبس. يلا مشوا نلقي نظرة، يلا تعوا. يا الله شوفوا يا جماعة الوضع كتير غريب. هلا أكيد لما يشوفوني رح يفكروني مثلهم أنا متنكرة، عرفتوا؟ هلا رح يشوفوني، من شوي ما كانوا شايفيني، هلا أكيد رح يشوفوني. وأيام بس القناع رح ألبسه وبعدين أروح عند جنى ونروح أنا وجنى على الحفلة. خليني ألبس القناع بس أركز أركز. لبست القناع، عجب لبسي جاهز هيك صار مثل سوبرمان. يا عين صرت هلا انا بشبه هيك سوبرمان حقيقي. هلا هيك ما عاد يشكوا فيني ابدا ابدا ابدا. يلا خليني اروح اشوف جنى وينها. وينها جنى؟ وينها؟ وينها؟ بدور عليها، على اساس كانت هون ناطرتني. وين هي؟ معقول معقول انخطفت او معقول راحت على الحفلة بدوني؟ مستحيل تعملها جنى، مستحيل. خليني انطرها هون دقيقتين او اقلكن رح انطرها، رح دغري اروح على الحفلة لاني بخاف يكون صاير معها شيء، لان هي مستحيل تكذب علي قالت لي انا ناطرتك هون. يلا رايح لعندها دغري. يا الله عم يحتفلوا، wow حفلة كتير حلوة. wow بدي اروح احتفل معهم. يا الله ما احلاهم. شو هاد؟ مهرج؟ مهرج الكرد عم يرقص؟ wow كل المهرجين الساحرات والسحرة. شو هاي؟ ساحرة الهياكل العظمية؟ wow wow حبيت. شو هاد؟ hip hop. wow يا الله شو مهرج. هلا هاي مهرجة حقيقية ولا متنكرة بزي مهرجة؟ wow حبيت هاي الرقصة كمان. كيف رقصت؟ أكيد هاي هي القائدة تاعت الحفلة. يا الله شو هالتنكر الغريب، أول مرة بحياتي بشوف هيك تنكر. شو هالرقصة؟ حبيت. لازم روح عند ميدو وخبره أنا شو شفت كرمال يجي ويشوف معي. هلا بس يشوف هذا الشيء كثير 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 رح ينبسط ورح رح يجي على الحفلة. اتركوني، شو بدكم مني؟ شو بدكم مني؟ يا الله. انت كيف بتجي على الحفلة اللي كلها اشرار؟ شو انتو حقيقيين؟ ما لكم اشرار. ايه نحن اشرار. احنا حقيقيين مش تنكر. انتوا مش حفلة تنكرية للهالوين. شو هالحكي اللي عم تحكيه؟ نحن حقيقيين. هدول حقيقيين مش للهالوين. شو بدك من القرد انت هذا؟ يا قرد انت هلا اللي بدي اياك تعمله انه تروح تجيب كتاب التعاويذ من جوا، ماشي؟ روح جيب كتاب التعاويذ. ماشي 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 ستنا، يلا رايح. مبسوطين؟ ليش انتوا مش تنكروا للهالوين؟ انا فكرتكم انه حفلة تنكرية وكنت مبسوطة فيكم. يا الله انه الحق علي جيت بدون ما انطر ميدو. انا فكرت انه هي حفلة للمسالمين، مالي خبر انه هدول شريرين حقيقيين. انا فكرت بس حفلة هالوين. اكيد ميدو هلا رح يجي وينقذني، ما رح يترككم تعملوا فيني هيك. شو بدك مني؟ يا الله شو بدك مني يا سحرة؟ بدي ربطك وانت واقفة مشان تتعبي اكثر. مشان اتعب اكثر؟ انت وحدة شريرة وما في بقلبك اي رحمة. هلا ميدو رح يجي وينتقم منك. انت من الاساس ما كان لازم تجي على هالحفلة، لانه هاي الحفلة بس للاشرار، وانت جيتي اول شي مانك متنكرة، ونحن عرفنا انك طيبة ومانك شريرة، وفكرة حالك رح تخدعينا بعد التنكر. اكيد لا. يلا يا شباب خلينا نكمل حفلتنا ونتركها لهالهبلة هون. انا تنكرت دغري، تنكرت، ما ضليت انا طيبة، انا هلا شريرة. يا الله ما عم بيصدقوني. معقول يكون جنى راحت على الحفلة ودخلت على الحفلة بدوني؟ لأن أنا سمعان صوت موسيقى من بعيد. يا الله ليك الألوان شلون بالموسيقى. معقول هون الحفلة؟ أيوة معقول جنى راحت لحالها؟ هتلاقي جنى تنتظرني، لأني هيك حفلة لازم نكون أنا وياها مع بعض. خليني أشوف، أجي من هون وأدخل أمد راسي أشوف إذا موجودة ولا لا. يا الله مسكر الباب. شو هالكمية المهرجين اللي جوا، شو عم يعملوا؟ شو هالطريقة اللي عم يتصرفوا فيها؟ يا الله أنا لازم أدخل وأحتفل معهم إنه أنا ما بعرفن. دقيقة شو عم بسمع صوت غريب، عم بسمع صوت غريب، صوت جنى؟ ما عم بشوفها. وينها؟ وينها جنى؟ دقيقة طيب خليني أنا هلا متنكرت رح أدخل لعندهم على حفلتهم، أدق الباب على أساس أنا ما بعرف حدا جوا. كأنه ميدو إجا. انتبهوا علي، جايين يفتحوا لي، جايين يفتحوا لي. يا رب تكون جنى جوا. تفضل، مين حضرتك؟ شو بدك؟ مرحبا. أهلين. كيفكم؟ يا الله كأنه ميدو عم بدق الباب. ايه راحوا يدخلوا لميدو. انتوا عزمتوني على الحفلة الهالوين صح؟ شو اسمك لحتى نتأكد؟ أنا اسمي، شو اسمي؟ أنا اسمي رامي. مين رامي؟ ما عزمنا هيك حدا. معي كارت الدعوة، دقيقة أفرجيكم إياه. ها؟ شوفوا كارت الدعوة. ايه مزبوط مزبوط، يلا تفضل فوت فوت. دخلوا دخلوا، يا رب يشوفني يا رب يشوفني، أنا ما بقدر أعلي صوتي كرمال ما يمسكوني، كرمال ما يعرفوا إنه ميدو عم يكذب عليهم، ما بقدر أعلي صوتي. دقيقة خليني فتشك. ليش هيك ريحتك غريبة؟ فتشوني؟ يا شباب في شي مرة طبيعي بهذا سوبر مان. صوت جنى يا جماعة. أنا فينا أدخل معكم على الحفلة ونحتفل مع بعض؟ يلا تفضل تفضل. okay. تفضل خلينا نشوف آخرتها معك. لأنه ميدو شكله عم يعمل عليهم خدعة، إذا عليت صوتي وصحت باسمه رح يعرفوا إنه هو ميدو. والله وين جنى؟ وين جنى؟ صدقوني بس أنا مناظرهم كثير مرعبة، ليكي كيف عم يرقصوا مع بعض كلهم. يا الله. عليت صوتي عليت صوتي. يا الله يا ربي شوفني يا ربي شوفني ميدو، شوفني شوفني يا ميدو، أنا هون مخطوفة. جنى أنا شفتك okay، بس ما فيني أنا لأنه مشان ما ينكشف أمرنا. okay اجى المهرج، انتبه ما تطلع صوت عالي. انتبه يا ميدو ما يكشفوا أمرك أحسن ما يخطفوك مثل ما خطفوك. أوه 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 yeah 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 yeah. أنت لازم تقضي عليهم واحد واحد. أوه أوه أوه. ميدو عم تسمعني؟ شو لازم اعمل انا لحتى اقضي عليهم؟ اول شي بلش براس الافعى اللي لابسه رداء احمر، لانه هي اللي بتتحكم فيهم. لحتى تقدر تتخلص منها لازم تقلها، قرب اذنك، شو لازم تقلها؟ لازم تقلها اذهبي من هنا ايتها الشمطاء، وتعملها الحركة السحرية اللي قلت لك اياها. جنى هي ما بقدر اقضي عليهم، هي القائدة تبعيتهم صاحبة الحفلة. لازم تحاول يا ميدو. ما بقدر احاول يا جنى، فهمي علي، اعطيني شخص ثاني اول شيء ضعيف. طيب ليك اضعف شخص هو هذا المهرج الاهبل اللي عم يرقص يمين شمال، هلا دخل بيناتنا. يلا عرفته، رح اقضي عليه بسرعة انا. لحتى تقدر تقضي عليه يا ميدو لازم ترقص مثله بالضبط. يلا رح ارقص مثله انا. يلا يلا. لعندي. مرحبا، كيفك؟ أهلين. علمني رقصتك كيف ترقص. هيك وهيك، هيك وهيك. تعلمتها كثير سهلة جدا. أيوة. بس أول واحد، إن شاء الله ما ينتبهوا، إن شاء الله ما ينتبهوا. أرجع أروح عند جنى أسألها عمين الثاني أقضي عليه. يلا جنى، مين الشخص الثاني لازم أقضي عليه لحتى أقدر أساعدك؟ قضيت على الشخص الأول؟ إيه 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 بسرعة. برافو يا ميدو، أنت بطل. الشخص الثاني هو هاي البنت المهرجة. أي وحدة؟ أي وحدة؟ المهرجة اللي ثيابها منقطين. يلا. لحتى تقضي عليها يا ميدو لازم تصفر 3 مرات وتعمل 3 مرات حركة الدويرة. يلا يلا خلينا نروح لعنده. مرحبا. أهلين. كيفك؟ علميني رقصتك لأشوف. هيك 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 هيك، أيوة برافو عليك. ياي كتير رومانسي. شكرا. إيه. خلصنا الثاني الحمد لله. شو؟ صاحبة الرداء هجمت علي، من الرداء الأحمر هجمت علي. ولا وين رحت بأتباعي؟ وين رحت فيهم؟ أنا كشفتك، أنت دخيل بيناتنا. حاولي تساعديني، كشفوا أمري. يا الله، فكر حالك تضحك علي؟ أنا بضحك 10 مثلك. قوم يلا، قوم تربط جنب حبيبة قلبك. ضربتوني وراك يا يا الله، لا ضربتوني وراك يا جنى، ضربتوني وراك. أنا باتمان. أوه. لا ما تضرب سيدتنا. اي لك خلص عم بمزح، اضربها ما تخلني هنا. لا والله لا خليك عبرة لمن يعتبر. جنى رح اساعدك، انا رح اخلصك بسرعة. يلا يلا خلينا نواجههم مع بعض، نواجههم مع بعض. خذي هاي، خذ هاي. ميدو لازم نعمل حركات سحرية. ارض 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 الارض. يا الله ميدو ضلت هي اللي كثير قوية، لازم انا وياك. يلا جنى اعطيني ايدك، اعطيني ايدك جنى، لازم نهرب بسرعة، لازم نهرب بسرعة. ماشي نهرب، ماشي نهرب. يلا يا جنى.